اسمه يعني ما يحتاج أقول. المهم خلينا ندعس دعسة السريع زي ما دعسناه في المنتو. بسم الله. أمشي. أيوة أنا ترسبنت غبي أنت. أنا مسوي اسمه. يلا بسم الله الله أكبر. خذ يا شيخ. لا عيب بدون ما أدري ها. دندرة. أنا دارك زينة فاهم يا ورق. بالله. شيخ خذ. شكلك ما تعرف تايم بوم صح. ما تعرف تايم بوم صح. لا مو بن شوف ها. يا معفن. يا شيخ خذ. اسكت ولا كلمة. ما عندك أي كلام تقوله. هنا. عيني. يلا عيب. خذ. وات. لا. الله. let's go. ألقم. كي وبس سلام. يعني جلدنا أخويا. إيش حاب تقول لهم؟ إيش حاب تقول لهم؟ إيش حاب؟ لا. المهم وبس يعني السلام عليكم. حطوا لايك واشتراك ولايك وفولو يعني كل شيء. أوكي وبس.